السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم l'admin ديال la page فيسبوك موجه، ال chaîne يوتيوب كذلك موجه، اللي متخصصة ب l'orientation scolaire universitaire، يعني l'accompagnement، ال coaching، les annonces، اي حاجة ان شاء الله. donc الموضوع ديال اليوم ان شاء الله باذن الله تيهم classe prépa. donc ما بغيتش ندير طريقه التسجيل لانها بسيطة وسهله، تدخلوا غير المسار وتتلقاو تماك داك ال bouton ديال الترشح ديال الاقسام التحضيريه. donc غنهضروا على واحد الحاجة اللي ما كايناش في الانترنت، هما les seuils ديال classe prépa ما كاينينش في الانترنت. donc تلقاو ال seuil médecine، تلقاو ال seuil l'ENSA، ال seuil l'ENSAM، l'ENCG، المدارس كامل تلقاهم، ولكن ديال classe prépa ما تلقاوهمش. اذا ان شاء الله باذن الله غنحاول نعطيكم ال seuil تقريبا ديال quelques centres، واخا عندي les centres كاملين ديال les branches كاملين. المهم عندنا ان شاء الله باذن الله غنحاول نشاركهم معكم PDF، ولكن نهضروا عليهم دابا فيديو. donc بالنسبة لل classe préparatoire اللي بدا التسجيل ديالها، خاصكم تعرفوا على ان عندها واحد méthode ديال طريقه الحساب ديال ال seuil فريده، ماشي بحال الاخرين 25% جهوي 75% وطني، لا، عندها واحد ال formule باش تلقاو la note على 200، على 200، يعني ما تلقى 150، 170، 120، 130. donc كيفاش نحسبوا هاد la formule؟ هاد la formule هي هادي، هي N 1 plus N 2 moins 10 170. هذه هي la formule كامله. N 3 فيها les matières على حساب MPSI، واش économie عاوتاني، واش GC. المهم حنا هادشي كامل غنتجاوزو. علاش؟ لان وزارة التربية الوطنية دارت لكم واحد ال site يساعدكم في حساب النقاط. تتكليكو، تدخلوا، تديروا CPGE simulation، voilà، غديروها هكايا، غتعطيكم هي الاولانيه ال site ديال الوزارة ديال classe prépa. تكليكو على CPGE simulation، donc غتعمروا هادشي كامل ان شاء الله باذن الله. donc فنظرا par exemple الا درنا MPSI، MP يعني MPSI، واحد عنده bac sciences maths جاب 18 في ال français، جاب في الجهوي، وجاب 18 في العربية جهوي، لان par exemple واحد sciences maths ولا sciences physiques غيدير التخصص ديال MPSI، يعني MP، فتياخذوا ليه في الجهوي العربية وال français، وتياخذوا ليه في الوطني ال maths وال physique و l'anglais. donc ها هي نشوفوا هنايا ال maths وال physique و l'anglais، وتتكون واحد النقطة تاع القسم تاع ال sixième، ياخذوا ال note ديال ال passage من ال sixième لل bac، يعني النقطة تاع ال sixième ديال القسم، تياخذوا النقطة ديال البكالوريا. donc كما قلنا غنديروا ندخلوا هذا ال site هذا، كما قلنا CPGE simulation، نديروها في جوجل. قال لك يقدر يجيب في l'anglais 18. دابا حنا درنا شحال جا في الجهوي، شحال يقدر يجيب في الوطني؟ par exemple 18 في l'anglais، شحال يقدر يجيب في ال maths؟ هو sciences maths 14 par exemple. ال physique شحال يقدر يجيب؟ 14. واش double ولا لا؟ jamais، non non. la note N 4 هو ها هي كاتبينها، la note N 4 هي la formule، ها la note N 4. note N 4 هي note attribuée par le conseil de classe. En général تعطيو 25، يعني ما كاش الغياب وكتسولوك هكذا تعطوك 25، تكون بحال constante. Moyenne de passage نقدروا نقولوا par exemple جا في sixième 16 وجا في الباك 16 par exemple. Donc نشوفوا هذا الوليد هذا ولا هاد البنيته شحال غادي تلقاو la note. دابا عنده هاد la note 152.5556. غنشدو هاد la note هادي par exemple وغنشوفوا les seuils. Par exemple نشوفوا ال seuil ديال، نشوفوا ال seuil ديال 2022، 2022 نشوفوا اكاديميه، لانه هو classe prépa جهويا، يعني كل واحد يدفع في الجهة ديالو. نشوفوا جهة الرباط سلا قنيطره، يعني سيدي سليمان، سيدي يحيى، سيدي قاسم، جرف الملحه، القصيري، هادشي كامل. Donc عندهم الحق يدفعوا في ال MP، يعني واحد sciences maths عنده الحق يدفع في هاد الثلاثة في ال maths. نشوفوا شحال، نشوفوا هاد la note هادي واش في 2022 جاب 152.5556. لاحظوا على ان وراء الفاصلة اربعة الارقام، لان ما بين 152 و 153 يقدر يجيب 153، 154. قد يكونوا عشرات الناس، قد يكونوا 30 واحد، يقدر يكونوا اكثر 40، يقدر يكونوا، يعني ما تتعرفش، c'est normal. عليها دايرين ربعه الارقام فاصله. donc 152.555 كما قلنا، فغنلقاوه على انه غيتقبل في اللائحة الرئيسيه، وكان في 2022 غيتقبل في اللائحة الرئيسية ديال قنيطره، لان قنيطره 252.14 14، وغيكون في لائحة الانتظار في مولاي يوسف وفي سلمان الفارسي في لائحة الانتظار. par exemple الا كان ولد الجهة الشماليه، طنجه تطوان، فغادي يكون يتقبل في ال classe prépa ديال تطوان، وغيكون لائحة انتظار في الاخر سميتو في طنجه، lycée مولاي حسن. كذلك الا كان في جهة par exemple ديال في جهة فاس مكناس، غيتقبل في تازا ويكون في لوائح انتظار. فاذا قلنا لا غيتقبل في تازا في لائحة رئيسية ولا لوائح انتظار، ف ça veut pas dire لان لائحة انتظار ما يتقبلش فيها، بالعكس غادا تهبط ال seuil، فهمتيني؟ par exemple الا شفنا par exemple العام 2025، شوفوا 2025 par exemple، شوفوا 2025، 2025 طلعت ال seuil في مولاي يوسف 870.9833. فهمنا؟ راه كاين من مور اللائحة الرئيسيه، كاين من موراها la liste d'attente، لائحة الانتظار رقم 1، لائحة الانتظار رقم 2، لائحة الانتظار رقم 3، واللائحه استثنائية la liste كاين l'exceptionnelle كاينه دائما. ف par exemple l'exceptionnelle اللي تتكون في la fin du mois 9 تقريبا، الا شفنا ديال العام اللي فات، كذلك عندي la liste ديال l'exceptionnelle ديال جميع السنوات وجميع les centres تقريبا. donc نشوفوا l'exceptionnelle، par exemple نشوف نيت الرباط 170، donc الرباط 170. فنحاولوا نشوفوا شي هذه ما فيهاش les noms. donc شحال هبطت في الرباط؟ donc حنا حيدنا les noms de famille، خلينا les prénoms. donc خلينا هبطت حتى 152.36، يعني هذاك مول هاد النقطة هادي، مول سميتو 52.5556، فغادي يتقبل في مولاي يوسف fin de compte ان شاء الله باذن الله. donc les seuils تكون على 200، تياخذوا في الجهوي عربيه، français، وطني، les matières ديال كل les matières clés ديال كل تخصص. فاذا كان تخصص ديال ام بي اس اي، بي سي اس اي، بخصوص ال maths، sciences maths، sciences physique par exemple، فتياخذوا ال maths وسميتو ال français و l'anglais. ندير واحد par exemple nouvelle simulation، ونقول سيدي هذا تخصص économie ECT. ECT تتبدل، نديرو par exemple هو عنده gestion comptable، alors يتبدلوا les matières. donc تتولي عندك ما كاينش physique bien sûr، تتبدل عندك، تولي ال compta، maths financières، تتولي économie générale، statistique، تتولي l'orga، تولي، فهمتي؟ يعني تيكون تتبدلوا هما les coefficients، فهمنا؟ كذلك حنا دايرين لكم حتى les seuils ديال جميع 2025. par exemple lycée ECT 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 ECT، par exemple نشوف هنايا 2024 par exemple هنايا، donc 162 par exemple في 167 صحاب ال GC في قنيطره، و 168 فاصله. يعني حاولوا تدخلوا le site ديال classe prépa، دخلوا لجوجل وديروا داك CPGE simulation، وقدروا، راكم دوزتوا دابا الوطني، قدروا شحال تقدروا تجيبوا، وان شاء الله باذن الله يسمعكم اخبار خير ان شاء الله باذن الله. كان عندكم شي تساؤل ولا شي حاجه، مرحبا بكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.